وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من القوم الظالمين وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من القوم الظالمين ومريم بنت بكلمات
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتابه وكانت من القانتين. فنفخنا بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم ما شاء الله أيكم أحسن عملا. الله أكبر. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ما شاء الله. وهو العزيز الغفور. وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا. الله. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا